جاد يا ابن الإمام يا ابن الإمام يا إمام يا ابن الإمام هذا ابن فاطمة الله إن كنت جاهل أبوه هذا ابن فاطمة إن كنت جاهل أبوه بجده أنبياء الله قد خدموا وليس قولك من هذا بضائل. أيوة سيبي بقى يقول بقى قول حاجة خلاص خليه يقول وليس قولك من هذا بضائل العرب تعرف من أنكرت ولا عجم يغضي حياء ويغضى من مهابته فلا يكلم إلا حين يبتسم بكفه غيظ.